هنا نكملو على لي كيستيون ديالنا. وصلنا لا كيستيون 19. قال لنا dans le formulaire des élèves insérez 4 boutons pour naviguer entre les enregistrements et les deux autres, un pour atteindre le premier enregistrement et l'autre pour atteindre le dernier enregistrement. يعني هنا شنو قال لنا غنكري واحد 4 بوطون هنايا في الفورمولير ديالاش لو فورمولير إليف. كنجي هنايا الفورمولير ديال إليف هويا. قال لنا هنايا ملي كنكليكي على الفورمولير قال لي هنايا غنكري واحد 4 ديال لي بوطون بحال هادو ها هما كنكريهم انا من عندي بحال هادو ديال زونجسترومون باش كنتحرك ها هما كنديرهم انايا من عندي كنديرهم هنا باش نولي نتحكم فيهم. دونك هنا غندير مود كرياسيون كنجي لهنا غادي نجي لهنا نجي مثلا هاد الديطاي هادي هنا كنجي هنايا تحت الفورمولير ديالي كنجي هنايا لي بوطون هما عندي لي بوطون هنايا كاين عندي هنايا بوطون ها هو بوطون كونترول فورمولير كنكليكي عليه كنهبط وكنكريي لو بروميير بوطون هنايا كنكليكي على البوطون كيعطيني هاد لو منيو هذا هنايا شنو قال لنا ديبلاسمون اونتر لي زونجسترومون. داكشي اللي قالوا لي في السؤال 4 بوطون بوغ نافيغي اونتر لي زونجسترومون يعني باش نبدا نديبلاسي اونتر لي زونجسترومون. عندي هذا الاول لاش بغيتو يديني هذا الاول اوتوماتيكمون كيدي الاخير انغوجيسترومون يعني ديغنيي انغوجيسترومون. كندير سويفون. هنا كيفاش بغيتو يكون واش بغيتو يكون ايماج بحال هكايا هو اولا بغيتو يكون بار تكست يعني كيكون هكايا وكتكون مكتوبه فيه واحد التكست يعني اللي كتبين اش كيكون واش اخر انغوجيسترومون ولا بروميير ولا. هنايا غادي نديرو حنا مثلا تكست وكنجي لهنايا وكنسمي ديغني انغوجيسترومون نخلوها ديغني انغوجيسترومون تندير سويفون كندير تيرميني. هذا الاول راه كنتحكم فيه كما بغيت صغرو مثلا نكبرو. عندي هذا بوطون الاول نجيو لا دوزيام بوطون كليكي هنايا وكنجي كليكي هنا باش ندير لا دوزيام بوطون درنا هنايا لو ديغني انغوجيسترومون. هذا اللي كاين هنا بيتو يردني الاول انغوجيسترومون عندي في داك الفورمولير كنجي لهنايا وكندير بروميير انغوجيسترومون ها هي كنكليكي عليها كندير سويفون تا هو نديروه تكست مثلا وندير سويفون وندير تيرميني ها هو كيعطيني هنا بروميير انغوجيسترومون تا هو نكبرو مثلا هكا مثلا بحال هكا هنا نحولو نجيبو راه نتوما غادي تقادوهم كيما خصهم يتقادو. هادو عندي هنايا بوطون اخر كنكليكي هنا كنجي نسيليكسيوني هنا هذا اش بيتو يدير ليا سويفون كندير هنايا سويفون مثلا انغوجيسترومون سويفون هكا. هذا نخليه مثلا انا عادي بحال هكايا باش تشوفوا لي الشكل تاع ايماج كيفاش كيكون. سويفون كندير سويفون وكندير تيرميني وندير اللي كيدير ليا البريسيدون هنا انغوجيسترومون بريسيدون سويفون تا هو نخليه ايماج مثلا سويفون. نتوما راه غادي ديروا اللي عجبكم بيتو ديروا ايماج بيتو ديروا هذا اللي عجبكم نتوما راه غادي تحكموا في دوك لي بوطون كيما بغيتو. هنا كنجي كنسد انغوجيستري وكنسد كنجي ندخل
الفورمولير ديالي دوبل كليك كنلقى هادو. هذا هو قلنا كيديني لديغني اونغوجيسترومون اللي هو الشرقي، هذا كيردني لو بروميير، وهذا كيبقى يتمشى ليا عمراني، وهذا كيبقى كيرجع. هادو هما لي 4 بوطون دونغوجيسترومون اولا دو نافيغاسيون.